نفسك انك تلحن طبعا للنجم الكبير محمد عبده. فطبعا انا من عشاقه، بحب له غنوة انا بحبها قوي، مم. اللي هي الاماكن، معروفة طبعا لكل تمام. الوطن العربي وكل الناس سمعتها، تمام. وكل المطربين والنجوم الكبار غنوها. صح. لحن حلو وكلام جميل مم. ف عايزين نسمع بقى. دلوقتي كده. نسمع. نسمع حته صغيره مش هتطول عليك. ماشي. الأماكن كلها مشتاقة لك، والعيون اللي نرسم فيها خيالك، والحنين اللي سرب روحي وجابك. ما هو بس أنا حبيبي، الأماكن كلها مشتاقة لك، كل شي حواليك يذكرني بشي، حتى صوتي وضحكتي لك فيها شي. لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب، شوف حالي من صبري علي. الأماكن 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 كلها مشتاقة لك، مشتاقة لك. الله عليك يا عبد، الله عليك وعلى احساسك وعلى صوتك ما شاء الله.